شنو تتوقعون انا حسميه هذا المكان؟ والكم جائزة موبايل 17. اتانيك اتانيك كذوب على الدرب شمعة، اذا جيت اضحك وامسح الدمعة. اتانيك اتانيك كذوب على الدرب شمعة، واذا جيت اضحك وامسح الدمعة. يلا يا بنات، يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم حبايبنا. كل المسارح من يرفع الستار يطلعون الممثلين، الا احنا اذا رفع الستار لا، حتشوفون مفاجآت غريبة عجيبة. اعطيكم السعر ايش قد احنا اللي مسوي المفاجآت. شو تريد ابني؟ وليش هالشلعان القلب؟ يلا اخ، 500 مليون خصصنا الهدايا تشبس سالم دعبول، وبهاي الشهرين حيتوزعن، وبعد كم يوم حتبدي المسابقات من سيارات، من دراجات، من باسكلات، من ثلاجات، من طباخات، اشكال والوان، موبايلات، ايبادات، سكوترات. يعني اللي يطب هنا لا يتفاجأ وينصدم ويحير ايش ياخذ. نريد من عندكم شغله واحدة، اللي يعرف اسم هذا المسرح، نقول هذا الشيء اللي حنوزع بيه الهدايا شنو اللي حنسميه، اللي يعرفه له موبايل 17 من سالم دعبول. خلال يومين هاي المسابقة، خلال يومين قبل ما نوزع السيارات وقبل ما نوزع الدراجات وقبل كل شيء، نريد نعرف شنو تتوقعون انا حسميه هذا المكان، والكم جائزة موبايل 17. وتحياتنا دعدوعه. الله راك. يلا. اتوقعوا الاسم بالتعليقات. توقعاتكم الصحيحة حتستلمون من عندي موبايل 17 خلال يومين، تجون لابو الكاشير وياها طاولة ملكية همات. يلا تدللوا. نزلني. تعال. نزلني. نعلن عن المسابقة. هذا جوز جوز. يلا اصعد، يلا اصعد. دعدوعه، بس انت وياسر عضلة تعرفون الاسم. يابا اذا قلت لاهلك يا دعدوعه مثل ذيك المرة من علستني، اذا انا كملصهن فهمت؟ يابا ايش بيه؟ بدا امه قلها، بدا قلها. يعني امك مو من ضمن العائلة؟ ما قايل شيء، بس لامك غير، وهي امك تقول للعائلة. اي عادي، مو انا اعرف سوالفك. اصعد اصعد ياسر، لا تقول لها.